بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. أول كلمة أول كلمة طيب. طيب. لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول الله. رسول الله. دوم كلمة دوم كلمة شهادة. شهادة. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له. وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله.